الصراع عن بعد هو المغرب يريد استمالة عدد كبير من الأفارقة من الجمعية العامة من أجل غلق الطريق أمام ممثل الجزائري، ويفضل يكون معه عبد الحكيم الشلماني. عبد الحكيم الشلماني l'a choisi son camp, bien sûr, parce que le candidat تاعو c'est l'Algérien جهيد زفيزف. واذا ما طلعش جهيد زفيزف، comme si يعني le Maroc ربح، يعني فرض السيطره تاعو، وممكن صعب جدا انك تفوز ب la CAN 2025. ولكن النقطه الايجابيه انه رئيس الكاف ماشي مع الجزائر، parce que كان صراع حتى انه لقجع حاب يتمرد على رئيس الكونفدراليه، ورئيس الكونفدراليه ماذا به يدير un équilibre en sa faveur، يعني au niveau du COMEX. من خلال احنا تابعين شمال افريقيا، ما يقدرش ي coopter، عنده زوج cooptés، واحد من الصومال وواحد من موريتانيا، مازال ما خلصش la date، يعني le délai. بقى له غير l'élection. ماذا به ينحي شلماني، bien sûr, parce que الصراع بين شلماني libyen et l'Algérien، ويكون مد ضمانات حسب المعلومات للجزائر على انه يقدر veut peser في la balance باش يعاونهم باش يجيبوا اصوات باش يدخل جهيد زفيزف. ومن ثم السؤال اللي انطرح، يعني قال non seulement يجي l'Algérien ندير l'équilibre في ال COMEX، يقدر يدير le lobbying تاعو جهيد زفيزف ويستميل اعضاء الجمعيه العامه باش يفوتيو على la candidature تاع l'Algérie pour la CAN 2025 et pas 2027. يعني la priorité عندنا c'est 2025. قالوا له يعني اليوم يدخل واليوم ال vote، يعني في le jour le 13 هو il va essayer en tant que président de fédération, de confédération pardon، يعني يضغط و il va peser باش يعاود يزيد ي décaler le vote تاع pour l'attribution de la CAN حتى سبتمبر، le temps في اعتقاده bien sûr يعاونوا الزفزافي يدخل. بعدين يبقى اليوم juillet, août, septembre, c'est des 60 jours على الاقل يقدر يدير العلاقات. هذا كلش مبني على انه زفزاف يدخل ال bureau exécutif، non seulement يعني في صفه هو رئيس الكونفدراليه، يعني ماهيش يعني c'est l'assemblée générale qui va voter. Et secundo، يعني عندك انت الدعم تاع رئيس الكونفدراليه، c'est bien، ولكن c'est l'Algérie من يعني الدوله اللي هي اللي توزن، يعني ولا صراع اللي عنده يعني يتعدى الجانب الرياضي. بعد سياسي. Voilà, ils ont essayé de toucher les amis de l'Algérie au niveau de la CAF، يعني les membres de l'Assemblée générale. تقول اخر الاخبار، ما عنديش اخبار دقيقه، ولكن قبل ما تعطي الاخبار 10 jours auparavant عطوني l'information، ما publiيتها ما هدرتها parce que j'ai promis ما نديرهاش. كان عندهم معطيات، يعني مؤشرات ايجابيه على انه ممكن les amis de l'Algérie avec l'appui de président de la CAF يكون l'élection de يعني la deuxième élection de l'Algérie au niveau du COMEX et après محمد روراوة. Et après ça الى فات، يعني vraiment الى مشات بهذه الطريقه و décalات la CAN حتى سبتمبر، تقدر تقول انه ممكن l'Algérie va organiser la CAN 2025.